هاي اطيب لحمه بعجين دبل بيض بكربلاء ب3000 دينار بس. راح تاكل لحمه بعجين من شارع التربية، من لحمه بعجين ام الربيعين. اذا كان عندي 3000 دينار شنو راح تعطيني؟ وشرط اطيب لحم بعجين كربلاء، وشوف هذا السوب والطرشي كله ضيافة ومجاني. اللحم اذا مو fresh ثق بالله ما اشتغل لك. العجينة باوح رقيقه وهشه. انت ليش تسوي هيك بابا؟ هيك هيك خلي اللحم هيك خلي اللحم. توصيلنا مجاني. هاي عجينه اكبر لحم بعجين بالعراق. مرات بالبيت مو انام، ما نايم اسوي هيك. باوحه هاي يتسل عين الشمس. هذا لحم بعجين شبح ب8.5، ينزل لك وياه soup وطرشي مفتوح. باوع هيك انا اغط بيهن، باوع شلون اغط بيهن ذني الشمس مال ام الربيعين. الحلو بيهم مفتحين 24 ساعة والتوصيل مجاني واللحم عراقي وحتى بالجبن عندهم. الحلو هنا فرن حجري. مال نسوان قبل. اقل زبون عندنا يجي يطلب 7 وسط. هاي بيتزا وسط سعرها 7000 دينار. باوع الكمية. واكيد مو بس لحمه بعجين عندهم الكبه الموصليه بلحم الغنم على اصولها. لا تنسون تجربون لحمه بعجين ام الربيعين، وعندهم صالات بنفس الوقت. عنوانهم كربلاء، شارع التربية، مقابل التربية.